تعالوا شوفوا الشركة شنو خلت لكم من مفاجاة بشبس دادا. ممكن تشتري شبس ب 500 وتحصل به 10,000 دينار. ومو بس هاي، مو تنصدم من تلقي 50,000 دينار. راح اصدمك واقول لك راح يخلون 100 دولار. اسمعوا الفيديو. انضافت الى هدايا شيبس الداده ال 5000 وال 50,000 وال 10,000 وال 25,000، والمفاجأة الكبرى انضافت ال 100 دولار. راح تلقون هاي الجوائز داخل شيبس الداده بدون لا كارت ولا تجمع شيء. يعني بربكم الشركة ما اكتفت توزع ملايين وتوزع سيارات وتوزع موبايلات او انواع الجوائز والهدايا من شبس داده، قامت تخلي لكم فلوس داخل الشبس بدون كارت او بدون اي شيء. تشتري الشبس تلقي بداخله فلوس. ازيدكم معلومه، الطعم الموجود بعصير دادا ما راح تلقونه. ايش منتظرين؟ الشبس full هدايا والعصير full طعم. شبس دادا واحد عراق.